يعني حتى اللحظة هناك إحصائيات من قبل الجهات الحكومية هنا في قطاع غزة قدرت تقريبا عدد الوحدات التي تم تدميرها إلى 200 أكثر من 200 وحدة سكنية وربما أكثر. العدد يزداد في كل لحظة مع استمرار هذه الأحزمة النارية المتفرقة في مناطق مختلفة في قطاع غزة. عمليا الجيش يعنون كل هذه الأهداف تحت إطار أنها أهداف تتبع لحركة حماس، سواء من المنازل أو الأبراج السكنية، لكن معروف لدى العديد من الشارع الفلسطيني أن جزء من هذه الأهداف يعني يضم مدنيين أيضا، وبالتالي الخسائر كما نشاهدها في المشافي لعدد كبير من النساء والأطفال الذين راحوا ضحايا جراء هذه العملية. في كل جولة تصعيد يحدث ذلك، الخسائر بشكل كبير هي من المدنيين. نعلم أن عدد من القتلى والضحايا في الفلسطينيين هم من المقاتلين أيضا من كتائب القسام الذين قد يعني يسقطوا في إطار هذه الغارات التي قد تستهدف أنفاقا أو مرابط للصواريخ أو حتى عمليات الاشتباك التي دارت في الحدود أسفرت عن مقتل عدد من مقاتلي كتائب القسام. شكرا جزيلا لك حازم البنا من قطاع غزة. أذهب لمراسلتنا دارين الحلوي في جنوب لبنان. دارين، مرحبا بك معنا. قبل لحظات وزير الدفاع الإسرائيلي يأمر بوضع خطط لإخلاء البلدات الحدودية مع لبنان. كيف يبدو الوضع لديك في الجبهة الشمالية؟ يعني الحديث عن إخلاء المستوطنات شمال إسرائيل يتردد منذ ساعات الصباح، منذ الصاروخ الأول الذي أطلقه حزب الله باتجاه المقرات العسكرية التابعة للجيش الإسرائيلي. بالطبع حصلت عمليات إخلاء لا شك، وهذا أمر مماثل حصل أيضا في الجانب اللبناني. هناك عدد من العائلات التي أخلت منازلها وتوجهت نحو الداخل اللبناني خشية اتساع رقعة التصعيد العسكري، بعدما أعلن حزب الله بشكل واضح وعلني انخراطه في هذه الحرب من خلال استهداف المواقع العسكرية، 3 مواقع عسكرية تابعة للجيش الإسرائيلي. طبعا الجيش الإسرائيلي حصل تبادل لإطلاق القذائف الصاروخية، ويعني استهدف الإسرائيليون الخيمة التابعة لعناصر حزب الله في مزارع شبعة قبل أن يعيد هؤلاء بناء هذه الخيمة بشكل سريع جدا ويقوموا مجددا باستهداف النقاط العسكرية التابعة للجيش الإسرائيلي. هناك حال من الحذر في مختلف المناطق والبلدات الجنوبية لا سيما الحدودية منها. دوريات قوات الطوارئ الدولية العاملة في لبنان كانت خجولة ومحدودة جدا جدا خشية حصول تطور عسكري ميداني. دوريات الجيش اللبناني كانت ملحوظة عند النقاط الساخنة، وأيضا طبعا هناك كان في الجانب الإسرائيلي حصل هذا الأمر. جوا كان هناك استنفار كبير، طائرات الاستطلاع الإسرائيلية لم تغادر سماء لبنان، كان في البلدات الجنوبية أو حتى في الداخل اللبناني وصلت إلى بيروت وحلقت على علو منخفض، وأيضا كان هناك رصد لمسيرات كانت تحلق طيلة الوقت فوق البلدات الجنوبية، ولم يتبين يعني إن كانت تعود لحزب الله أم للجيش الإسرائيلي. شكرا جزيلا لك مراسلتنا دارين الحلوي من جنوب لبنان. شكرا جزيلا لك. وينضم إلينا من نيويورك الخبير في شؤون الشرق الأوسط هاري ليبمان، ونرحب بالسيد هارلي. مرحبا بك معنا في هذه التغطية. ودعني أبدأ معك من آخر التصريحات الأمريكية. وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن يقول بأن عرقلة التطبيع المحتمل للعلاقات بين إسرائيل والسعودية ربما يكون من دوافع هجوم حماس على إسرائيل. هل لدينا أدلة ملموسة على هذه التصريحات سيد ليبمان؟ هذا حدث فقط، ربما ليس هناك دليل، وربما دليل سيظهر لاحقا، ولكن بكل تأكيد حماس لم تكن لتفعل ذلك من دون معرفة ودعم إيران، ففقط تمويل هذا والدفع
للتكاليف، وفعل هذا والتدريب لدى حماس وكل الصواريخ التي لديهم التي هي متطورة جدا عن ذي قبل بالطبع حصلوا على ذلك من إيران، وليس هناك شك في أن حماس لم تكن لتفعل هذا من دون تشجيع إيران، وربما كانت فكرة إيران أساسا لأنه ما لديهم المشترك الأمر بين أو القاسم المشترك هو أنهما يريدان تدمير أي تطبيع بين إسرائيل والمملكة العربية السعودية، لأنهما يريدان فقط النزاعات والحروب. ولكن سيد ليبمان اسمح لي على المقاطعة هنا، ولكن بلينكن يقول غير الذي تقوله، يقول بأنه لا يوجد دليل حتى الآن رصدته الولايات المتحدة الأمريكية يدل على وقوف إيران وراء هذه الهجمات. مرة أخرى أقول إنه من المبكر أن نحصل على الأدلة. تذكروا هذا حدث فقط قبل يوم أو يومين، وبكل وضوح فإن إيران التي هي ذكية جدا وأمة تعمل بطريقة متطورة، أنا متأكد بأنها فعلت كل شيء بطريقة متكتمة، إذا لن يكون هناك دليل يأتي من جانبهم. طبعا هذا كان مخططا جيدا وعمل عليه ربما لأشهر أو أكثر من عام بالنظر إلى التدريب الذي طبعا لأولئك الإرهابيين من حماس الذين دخلوا إلى إسرائيل. إذن كان يمكن أن ينكروا ذلك، ولكن حماس تتلقى دعمها من إيران وربما آخرين ومناطق أخرى، ولكن معظم المساندة تأتي من إيران. ولكن سيد ليبمان اسمح لي على المقاطعة، ما مصلحة إيران في أن تعرقل تطبيع هذا الطرف أو ذاك؟ يعني ما الذي سيزعجها في النهاية؟ لأن إيران لا تريد أعداءها أن يقفوا معا ضدها. السعودية وإسرائيل ينظر إليهما على أنهما عدوان، هما ربما أكبر عدوين، وإذا أصبحا صديقين فسيصبحان صديقين ضد المصالح الإيرانية. إذن إيران لا تريد هذا لهذا السبب، وهي لا تريد التطبيع لأنهم الخصم الأكبر للسعودية كما نعلم. فإيران شيعية والسعودية سنية، والسنة يمثلون 85% من المسلمين في العالم، وفيهما في السعودية المكة والمدينة. إذن هما دولتان متنافستان تبحثان عن القيادة في العالم العربي والعالم الإسلامي، وإيران طبعا تقول نحن الزعماء اتبعونا، والسعودية تقول نفس الشيء. إذن إيران تعرف أنه إذا حدث السلام بين السعودية وإسرائيل فإن السعودية ستصبح زعيمة أكبر، وإيران ستكون منافسة، ولا تريد للسعودية أن ينظر إليها قبل أنها أي خطوة تطبيع مع إسرائيل سيد ليبمان، معذرة حتى أتداخل معك في بعض الأفكار، ولكن قبل ذهاب السعودية لأي تطبيع محتمل مع الجانب الإسرائيلي، هي قامت بإعادة تطبيع علاقاتها مع الجانب الإيراني، وبالتالي هناك تفاهمات بين الطرفين. هذا ما أود قوله. نعم هذا صحيح، وهذه نقطة وجيهة. فبما أنهم ربما طبعوا بطريقة ما علاقاتهم مع إيران، فإنهم كأنهم أمسكوا النمر من ذنبه. فإيران نعرف أنها تريد تدمير السعودية، وهي أيضا تسعى لتدمير إسرائيل. هناك طبعا مقولة تقول قرب أعداءك إليك أكثر من أصدقائك. إذن مع تطبيع العلاقات بين السعودية وإيران أظن أن هذا كله لحماية السعودية. فطبعا السعودية تعرضت لهجمات كبيرة، وإيران طبعا ضربت مثلا أرامكو، والحوثيون من جانب آخر من الجنوب أطلقوا صواريخ ويوميا، وكل تلك الصواريخ تأتي من إيران. إذن السعودية لم ترى بأن الولايات المتحدة تأتي لتساندها في ذلك الوقت. إذن أعتقد بأنهم يريدون أن يبحثوا عن أي شيء ينفعهم. هذه الصورة واضحة سيد ليبمان، هذه الصورة واضحة، ولكن في آخر الأنباء بايدن يأمر بدعم إضافي لإسرائيل في شن هجماتها على حماس،
ولكن في المقابل هناك عتب كبير على الجانب الأمريكي للانحياز لإسرائيل في الدفاع عن نفسها، لكنها لا تبذل بما يكفي لحماية الفلسطينيين من البطش الإسرائيلي. أليس هناك ربما نوع من الازدواجية في التعامل مع المواثيق الدولية هنا؟ لا إطلاقا. أظن بأنه إذا انظر إلى هذا كمجرم، لو جاء مجرم إلى بيتك ليقتلك وعائلتك فإنك لن تعامله على قدم المساواة مع الضحية وكمجرمين، ومهما كانت مظالمك، مهما كانت معاناة الناس. فلو أننا كنا حضاريين ومتحضرين وكنا بشرا فلا يمكن أن نقتل مدنيين عن عمد مهما كان غضبك ومظالمك. وهذا هو الفارق. إسرائيل لا تقتل عن عمد الفلسطينيين، إسرائيل لديها القوة لقتل كل الفلسطينيين وسريعا. لو أن إسرائيل أرادت حقا أن تقتل الفلسطينيين لفعلوا ذلك. ومن جانب آخر ولكن الفلسطينيين سيد ليبمان يقولون بأن إسرائيل تفعل هذا كل يوم، هي تقوم بعمليات داخل الضفة الغربية، تقوم بربما استيطان، وهذا كله يخالف المواثيق الدولية. وكان يفترض على الجانب الأمريكي أن ينتصر لهذا الحق. لماذا لا تفعل واشنطن يعني بما فيه الكفاية لحماية الفلسطينيين من هذا الجانب؟ مرة أخرى سؤال وجيه، ولكن أعتقد بأنه صعب جدا. أعتقد أن إسرائيل والولايات المتحدة تريدان أن يكون هناك سلام مع الفلسطينيين وتكون هناك حل الدولتين، هذا في مصلحة الجميع. ولكن لنكون صرحاء، كيف يمكن السلام مع طرف لا يريد السلام؟ السلطة الفلسطينية لا تريد السلام مع إسرائيل وهم أيضا فاسدون جدا. إذن كيف نتعامل معهم؟ هم لا يحترمون الشعب الفلسطيني في الضفة الغربية. وحماس، الناس يكرهون حماس أيضا، ولكن حماس تحكم عن طريق الإرهاب مثل السلطة الفلسطينية. كان هناك انتخاب فقط وكان ينبغي أن تكون هناك انتخابات أخرى، السلطة الفلسطينية وحماس، لكنهما لم يجري أي انتخابات. وبعد الآن 20 سنة ديكتاتوريتان فاسدتان وتستعملان الغضب ضد إسرائيل للبقاء في السلطة. من الصعب العمل مع مجموعات ليست ديمقراطية وفاسدة ولا تريد مصالح شعبها. أما فيما يتعلق بدعم الشعب الفلسطيني، الجميع يريدون دعم الشعب الفلسطيني، ولكن الشعب الفلسطيني حين يبحثون عن كل شيء اصنعوا السلام مع إسرائيل. إسرائيل يمكن أن تقيم السلام، وحين إسرائيل تلاحق الإرهابيين الفلسطينيين إنها تلاحق فقط الذين قتلوا مدنيين أبرياء إسرائيليين فيقومون عملية بناء على ذلك. ولكن باسماء هذا الإسرائيليون لا يقتلون الفلسطينيين. يعني يفترض أن الجانب الأمريكي أيضا الذي يعمل على حل الدولتين أن يكرس هذا على أرض الواقع، لكن يبدو أن كل هذه الوعود أصبحت من الماضي، والجانب الفلسطيني ينتظر هذا منذ مدة، لكن لا شيء تحقق على أرض الواقع. شكرا جزيلا لك سيد ليبمان هارلي، الخبير في شؤون الشرق الأوسط، كنت معنا من نيويورك. مشاهدينا، نتابع هذا الفيديو الذي يظهر إسرائيليين تفاجؤوا في منتصف